اليوم راني نسمع في الشباب تاعنا عطيني خدمة. واش نعطيك الخدمة هذه؟ نعطيك زبي، ماشي نعطيك خدمة انايا. نعطيك زبي. تشوك لي شعرك تروح لل lycée تحلي القحاب وتقول لي اعطيني خدمة. انت ماكش تاع خدمة. ماكمش تاع خدمة، انتوما عطايين. انتوما اكبر عطايين. ونيكم ماتكم.